العافية شاعله، العافية شاعله. علاه حنا دائما نردوا هذا الشيء للحرب، نردوا هذا الشيء لاوكرانيا، نردوا بزاف على اوكرانيا. جابها البطاطا، جابها المطيشه، وهي كتزرع عندنا هنايا. علاه المطيشه كتباع في اوروبا كتباع ب 40 ريال ونشريها انا ب 240 الف فرنك زايده. الغلا ما عمرو كان، ما عمرو كان هذا الغلا. وشنو الاسوأ ديال هذا الغلا هذه؟ ها اخويا، هذا السؤال هذا تعطيه للحكومة الزينة ديالنا اللي جالسة كتفصل فينا كي بغات. اما حنايا ولينا حاضر الراس، ما اللي بغاو يديروه يديروه. كنشوف الوضعية صعبة وخاصة الثمن، الناس كتعاني صمت، ما كاين لا خدمة ما كاين لا شكون غيهضر؟ اليوم الناس لا. واش بغيتي نهزوا السواق ونخرجوا نبقاو نكريسيو؟ ما كاين بنادم راه جالس كي انا retraité، شحال مخلين ليا 1000 درهم دار ربي، السكنة ديالي هي غنخرج نبقى انا صيفط ولاد ولدي اللي كانوا جالسين معايا بخمسة على ود هاد الغلا، داهم باهم يجلسوا معاه، وبقيت على راسي راس المراة ومن على هاد الحالة. دابا الناس الحكومة كاع ما مسوقين للشعب، ما مسوقينش الفقراء. اودي الغلط ديالنا حنا اللي مصوتين عليهم، شي ولا حنا الفلطه ديالنا، لان ما عرفناش نختاروا الناس على من نحطوا على من غنصوت انا، على شفار. هو دابا كيكريسيو فينا، هذه راه كتسمى هذا هو ال agressage بالقانون، كيكريسيو فيك بالتي هي احسن. هادشي مغرز. ماشي عام مغرز، مقادينو ولا هضرتي حقا راك كت منظمة كتقيس حقا، لا كتقيس هذه، لا هو الدوله، لا هو كيدخلوا لك الملك هاد الاخبار باش عرفتي باش ما تهضرش، حيت لو كان الملك ما اش من دخل عنده هنا، لمن يعطي راسو بعدا؟ واش للشعب، للحكومه، للبرلمان، للدول؟ مع من كيتصارف، مع من كيدير، يعطي راسو. وكيديروا هما كيجيو كيتدرقوا لك ورا الملك باش ما تقدرش تهضر انت. هاد كل شيء هادشي يا شنو خويا. الحل؟ شنو الحل سيدي؟ الحل هي الا بغاو تكون une révolte راه تكون، لان هذا هو الحل اللي عندهم هما. هادو باغا تنوض للشعب، شي باغيين ينوضوا الفوضى في الشعب. السلام عليكم. كما شفتوا شحال هادي الناس ما كانوش كيشريو اللحم، كانوش كيشريو، كانوا déjà هما مضرورين، déjà هما مساكن مضرورين ما تيقدروش يشرو اللحم، كانوا كيشرو هذيك الخضيره. كتلقى شي وحده كتقول كنمشي نجيب واحد الخضيره نطيب واحد الطويجين نخلطو، كتمشي عند مول الجزار تقول يعطيني واحد 10 دراهم واحد 20 درهم ديال اللحم، وكدير لوليداتها وخدامه وبخير وناشطين وماشي مشكل، الدنيا هانيه. ولكن الوضع غادي وكيتكفس اخوتي، الناس غادا وكتكفس، ما بقات لقات ما طيب، الناس ما بقاتش لقات حتى ديك الخضرة اللي كانت كطيب وكتسكت جوع وليداتها وما بقاتش لقاتها. واش انا غنمشي نشري مطيشه ب 260؟ واش واحد كيخدم مسكين، كاين اللي كيخدم 20 درهم، 20 درهم نهار، كاين اللي كيخدم 50 درهم كيضل النهار كامل، واش يخلص بها الكرا، يخلص بها الضو، يخلص بها الماء، والا كانوا الناس ساكنين مع والديهم وما بقاوش قادين على روسهم، وإلا كانوا الناس ساكنين فابور ما قادينش على كرشهم، ما قادينش عليها، كيفاش غيقد واحد غادي يقد على الكرا وعلى المصروف وعلى الشيء؟ انا غنقول لكم واحد الحاجة، الناس راه ما حاسينش بكم. كما قال السيد، قال لك داروا لنا السبه بكورونا وداروا لنا السبه بالحرب وداروا لنا السبه، ودابا غيزيدوا يغليو عليكم، غيديروا لكم السبه بالزلزال بالزلازل، غيديروا لكم السبه بالزلازل. راه normal ملي كيطلعوا كيداولوا فيديوهات كتبان لهم انا بعدا ما عمرني ما شفت مطيشه 40 سنتيم ولا هذا، ما كايناش حتى هنايا. الغلا علينا كاملين، ولكن على الاقل كما يكون هنا الوضع احسن من المغرب، يكذب عليك الكاذب. على الاقل واحد الانسان كتلقاه خدام كيجيب النهار ديالو وهكاك، وتغلبنا تغلبنا تغلبنا، كتلقى جوج خدامين في الدار وكلشي ومغلوبين، فما بالك واحد مسكين كيصرف على امه، كاينه امو، كاين ولادو، كاين اختو، كاين كل واحد كاينه عائلة كيصرف عليها، او جوج عائلات، كاين اللي كيصرف على جوج عائلات. اتقوا الله، راه الرجال مساكن ولاو يحشموا يدخلوا لديورهم، ولاو يحشموا الا كانوا رجال بموسطاجاتهم وكيخرجوا يخدموا، يضل مسكين غابر على الدار كاملة، في العشية كيحشم يدخل دارو، ما عنده ما يجيب في يديه، ما عنده والو، ما عنده والو. فما بالك هذيك المطلقة وهذيك اليتيمة وهذيك اللي ميت لها الراجل، كيفاش غادي يديروا؟ كيفاش غادي يديروا؟ وفين هو المسؤولين او الناس اللي لاباس عليهم؟ راه ما غاديش يديوها فيكم. كل واحد عنده كاع ما كتبان ليه هذيك الزيادة، عنده عادي، عنده عادي، راكم عارفين عنده عادي. وفين خرج هضروا، خرجوا كمسؤولين، خرجوا هضروا وطمنوا الناس. هذه ازمة، واخا غير كلمة، قال كلمة طيبة صدقه، او جمعتو طويتو راه الزيادة، سير تموت، قتل راسك، دير اللي بغيتي، راه بطاطا دايرة 300 ريال ولا 260، كولها ولا خليها وسير انت شري. هذه واحد ما بقاش باغي يشري، انا واحد ما بقاش مسكين قادر ياكل الجلبانه، وحنا كنهضروا غير على بطاطا وبصله ومطيشه. هاد الخضار اللي basiques ضروري خصهم يكونوا في الدار، هادو ضروري. ما غاديش نهضروا حنا على الناس ديال شحال هاد الاثمنه كنا كنشوفوها كنشوفوها في الاحياء الراقية. كتمشي شي supermarché في حي راقي كتجيك bueno، ما كنقدروش حنا نوصلوا لداكشي، parce que كاينين الناس لاباس عليهم ما كيبانش لهم داك الغلا. ولينا كنعيشوا الرفاهية بجيب خاوي، كنعيشوا هادوك الاثمنه ديال الناس اللي لاباس عليهم، ولكن راه ما عندناش باش نشريهم. الا كان مسكينه المراة كتبان لك هازه القفه وغاده كديها وتجيبها خاوية، كدور تسول هذا وتسول هذا وتسول هذا، تقولك على الاقل لقى شي حاجة، لقى شي حاجة ما ندخل لولادي. فما بالك راجل مسكين كيخرج كيخدم، عارف راسو عائلة، بزاف الفوام كيتسناو فيه، بزاف الفوام كيتسناو فيه. كاين اللي عندو معاه امو، كاين اللي معاه وليداتو، كاين اللي معاه عائلة، امه في الدار كتسنى في هذاك اللي داخل مسكين ما مدخل حتى 50 درهم الليلة. راه بزاف، راه بزاف، راه بزاف، راه بزاف. ديروا شي حل، ديروا لنا شي حل باش الناس حتى هي تقدر تاكل، على الاقل يكون عندها الحق في العيش الكريم. حنا ما بغيناش اسيدي، ما بغينا بروكولي، ما بغينا حنا دوك الخضار اللي غاليين، ما بغينا شي dessert اللي غالي، بغينا الخضرة ديالنا، بطاطا، خيزو، مطيشه، داكشي اللي عادي ديال الطويجين ديال الدراوش. بغينا نمشيو للخيزو نلقاو ب3 دراهم، 2 دراهم، كيما شحال هادي. ماشي كنمشي انا نشري خيزو نجيب انا كيلو دخلنا عليك بالله كيلو البطاطا غادي يوكل اسره على قدا. كيلو البطاطا ما كيقدش، كيلو البطاطا ما كيقدش اسره صغيرة، ما كيقداش كيلو البطاطا، فما بالك عائلة كبيرة. كيفاش هاد الناس الى الناس ولات باغا ما بقاش حتى نقولوا حنا ديك الخضرة بلاش، نديروا حنا كاع نديروا غير البيض ومطي. وفينا هو البيض؟ كلشي غالي عباد الله، كلشي غالي. واش هاد الناس يخرجوا يقتلوا روسهم؟ واش هاد الناس يخرجوا يقتلوا روسهم؟ الا كانوا اللي كيتشكاو خدامين وعندهم فلوس وكيتشكاو، فما بالك هذاك الدرويش اللي مسكين ما عنده حتى ريال، اللي كيمشي يضل يتسنى في الموقف. يا ترى كاينين الناس خدامين كيتسناو الموقف، كيتسناو حتى كيجي شي واحد يديهم، كيخمم مسكين كيقول واخا ندبر عا باش ندخل اليوم، واخا ندبر عا غدا اليوم، كيتسنى. في الاخر ملي كيشد ديك 20 درهم ولا 50 درهم كيديها للسوق، ما كتجيب ليه حتى كيلو بطاطا وكيلو طماطيشه صحيحه. وفينا هو اللحم؟ هاد الناس ما ياكلوش اللحم، الدجاج غلا، الحوت غلا، اللحم غلا، هاد الناس ما ياكلوش، ما عليهمش الله مساكن. ورئيس الحكومة وخرج طمن الناس، هضر معاهم، طمنهم، هبطوا لهم شوية في الثمن. راه الناس مساكن فاضت بيها، راه الناس ولات كتخرج مساكن ما عندها ما تاكل. راه بصح راه هاد الناس راه شي حاجة اللي، ولكن شي واحد الحاجة شي راه ما غاديش يحسوا كيفاش واحد شبعان غيحس بواحد جيعان. يتخيلوا معايا خوتي كيفاش واحد شبعان وداك الشيء راه كيشيط ليه عنده منين. حنا اللهم لا حسد، ما كنحسدوش، الله يزيدو، ولكن حسوا بالضعيف، حسوا بالضعيف حتى هو. الا بالنسبة لك انت كتجيب هذيك البطاطا، كتجيب الصنادق وكتستف في دارك، واحد اخرى كيلو البطاطا ما لاقيش باش يشريها، ما لاقيش. وكاين اللي غالب وجهه، وكاين اللي خرج يطلب، كاين اللي تدرج وخرج يطلب، كاين اللي ولا كينصب على الناس. كل واحد كيفاش دار ليه الله، كل واحد ولا كيفاش كيقلب على طريقه. انا واحد الفيديو خوتي شفتو، جوج رجال، راجل بعقلو، قسما بالله الا شفتو خارج كينصب على الناس. ملي هضروا معاه صراحة بقى فيا، واخا هو كينصب ما خصوش يدير هادشي، ولكن على وجهو بين قال لهم عندي 6 الوليدات، عندي 6 الوليدات وعندي امهم وعندي هادي، خصني نعطيهم ما ياكلوا. راه كل واحد والعقلية ديالو. راه كاين اللي غيفكر، كاين اللي غيفكر ينصب، كاين. كاين اللي غيفكر يخرج يطلب، يضرك وجهه يخرج يطلب. كاين اللي مسكين غالب وجهه ما يقدرش، مضروبة فيه حتى العظم وما يقدرش يمشي يطلب. راه اللهم صل عليك رسول الله، هاد الناس راه تقهروا وراه تقهرنا، ماشي غير كلشي تقهر، كلشي تقهر. ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، نتمنى ربي يدير شي تاويل ديال الخير للجميع، ونتمنى من المسؤولين يشوفوا يحطوا بين عينيهم هاد الناس هادو. ملي تكون كتاكل وكتنعس وكتاكل ال dessert من ورا هذاك الطاجين ولا من ورا داك الحوت وديك الوليمة الزوينة، تفكر هذاك الفقير اللي ما لاقيش حتى بطاطا باش ياكل، بيض ومطيشه ما قادرش يديرو. تبارك الله عليكم.